على بالي سوشي مشوية، مقلية مقلية وبلا بلا حد وبلا توم ومش نية، لأنه أنا أصلا ما كنت بحب السوشي، يعني جديد حبيتها، فمشان هيك بدي شوي شوي أتعود. أول شيء مشوية، بعدين مسلوقة. ياكلوا أول مرة عندها. عن جد؟ Yes، ف hopefully يطلع good feedback. إن شاء الله إن شاء جيت الله. احنا أول شوفية بلبنان، أنا بنصحك أنه رح تحب كثير. إن شاء الله. سوشي موشي سوشي. عندنا crab salad بيجي فيها crab وخضرة. ليكم بشرفكم شوفوا شعرات نوار. ال crab هيدا الأحمر مطبوخ كثير straight من هون، مستحيل. لا لا، crab salad مع خضرة ولا crazy؟ ليك ما حتاكل crab، خلينا على السلطة تبع انا بدور. والله كثير حلوين. شو بدك فيها؟ مسخرة. مسخرة، شكلك غريب حبيبي والله، بس wow الحلقة اشوف ليكم ما شاء الله. حلي عني أمورة إيدك. وحياة الله جد جد، لا بس تحلق نوار بحسك شخص جديد صرت هيك، يعني بتحس حالك fresh، ما بتحس fresh؟ ليكو ليكو هون ما بيكون في شعر وعرقبته. ايه طيب عندك سالفة انت؟ Okay. هلا بناكل سوشي. بتعرفوا ليش؟ لانه مريم دقت لي من دبي عم تاكل سوشي، عم شهتني ايش تاكل سوشي. Okay، اجت السوشي. ايها اطيب وحده ماما؟ دوقيهم كلهم نوار دوق. المانجو كثير طيبة. كثير. هاي طيبة نفسها هاي، صح؟ ليش سمعتي من نوار ما سمعتي من اللي قالت لك امك عنه؟ شو قالت لي ماما؟ امك قالت لك عن هاي. هي اناناس ولا شو هاد اللي فوق؟ مانجا، نفس الشيء. مانجا. Okay. ايمن كيف صوص؟ انا بخاف، بس اول لقمة بخاف، بعدين بتعود. اعذروني، استنوا. هذا ندوق عن اللي قالت عنه ماما. هاي مانجا صح؟ هذيك مانجا كان. هذا اللي بقلبه هو ال crab اللي كنا نقول لك عنه. يلا. يلا. شوشي شوشي. شفتي؟ هيدي مع افوكادو، هيدي اكيد افوكادو. كلي كلي باتي. ناطة في Wow، هي كتير بس طيبة. بدنا نوار. بعد. ما عطوك تشوب ها؟ ها؟ هاي خرافية. هاي من لا هاي هيدي غير هيديك. هاي ليكم كمان بعرف. كتير مش طيبة. كلهم مثل بعضهم. هاي بس خرافية. جربي هاي بالاول، هي اطيب، هاي كثير طيبة. هاي افوكادو فوق. هاي إيه، كثير. ما هي الفكرة اني ما بحبها. ريتا بيسان كثير بيسان ما اطيب شيء، حبتهم. اطيب شيء فيها. لا ما أطيب، اقسم بالله. بيتخانقوا عليها. عملت لك قد ما في، ما حطيت لها فيها قصص بس كرمال لا شكل كثير حبت. Wow wow، مو بس حبيت، wow. بتحب ال sweet sauce؟ مو اطيب شيء فيها الافوكادو. I love it. حبيت هاي والله كمان كثير. زهقت منها بالقلب هاي. هاي. طب ما شكله Sorry شوي. Guys والله شكلي شهيتكم. شكلي دوقي هاي. ما دقتها هي لا نفسها. مش نفسها، شوفي القالب من جوا غير. دوقيها انت اول. انا هون الني لإلي. طب دوقيها اول. انا عم جرب. دوقي والله انا بدي طيبين. اكل ني، ما بدي. طب دوقي بس. كلي. لا هاي طيبة، هاي لذيذة، هاي كثير لذيذة. طيبة.